الله تكونوا بصحة جيدة ومتهنيين يا ربي ومرتاحين نتوما وليداتكم والعائلة كاملة ان شاء الله. راح ندير لكم الكسرة العادية، الكسرة الرخسيس، كل واحد كيفاه يسميها. ها هي عندي 3 كيلات بهذه تاع المارغرين تاع لابيل. عندي كاس غير ربع زيت، نحطش الزيت صح، نحط الزريعه. عندي جنجلان، بسم الله، انا نشتي نكثر فيها الجنجلان. عندي شوي سينوج، انا نشتي نكثر فيها هكا الزريرع، وانتم ترجع لكم. يعني مفيدة بزاف كيما سينوج كيما جنجلان. ها دركا نحط الزيت، بسم الله، انا نحبها مزيته. دركا نحكم نخلطها مليح، ندخل الزيت في الدقيق. ها نخلطها مليح كيما هكا، نسخرها كيما هكا. انا نحط كيما هكا، نحط مغرف خميره، بسم الله، نزيد نص، ونحط مغرف سكر، نقص شوي، ونحط الملح حسب الرغبة. الملح نشتي نحط بيدي هكا باه نعرف قداه. ها ونحكم كيفاه ندير هك هك، نحط الماء دافي، بسم الله، نحط الملح وحده هك، ونحط الخميره والسكر، وندير لها شوية دقيق كيما هكا باه تتفاعل مع بعضها، تفاعل مليح هاك برك شوية، خليها تتفاعل شوية مع بعضها تتحل. ودركا نلم، بسم الله، نلم كل شيء مع بعضها ونعجن. لازم نعجنها مليح، انا الكسرة تاعي نشتي نعجنها مليح باه تجيني خفيفة وطريه ما شاء الله. جربوها بالطريقة هذه، ما نكثرلهاش الماء، نشتي نديرها شوية يابسة، بسم الله. لازم نلمها كاملة تدخل في بعضها. جربوا الكسرة تاع الرخسيس ورجعوا لي في التعاليق، نستنى ديما تعليقكم ما شاء الله. لازم ما نخليش الدقيق في الحواشي، لازم تدخل الكل في بعضها. ونحكم ندخلها مليح كيما هكا، ندخلها مليح ونغطيها بالبلاستيك ونغطيها، ومن بعد نرجع ليها نعجنها مليح. بالبلاستيك مليح باه ما يقيسهاش الهواء هكا. ونحكم نغطيها بالسرفيته كيما هكا ونخليها، ومن بعد نرجع لكم بربي ان شاء الله. نحي نقسمها على زوز، نحط هذه نغطيها ونرجع لهذه نعجنها، بسم الله. لازم هكا ونرش بشوية. شوية برك هيك باه ما نديرهاش جارية وما نديرهاش يابسة ثاني، باه تتعجن مليح. ها. لازم تقطعي الكسرة. ها نقعد كيما هكا نعجن فيها. ندور من جهة لجهة باه نديرها كاملة، نعجنها كاملة كيما هكا، ونبل يديا برك. كي نبلهم تطرى وتجي العجينة شوية يابسة ونجم نقرصها وتجي هشيشه وخفيفة ما شاء الله. كنطيبها ونسخفكم بها ربي ان شاء الله باه تنوضوا ديروها. قصيرة ما شاء الله. والسميد درت تاع كنزه، سميد تاع كنزه، وكل واحد اللي عنده سميد وما فيه يخدم به يخدم به. نقعد كيما هك نعجن واحدة هكاكا الدرجين وانا نعجن فيها باه تجيني خفيفة، ومن بعد نرجع لكم بربي ان شاء الله. شوفوا كيفاه ولات بيضة، شوفوا ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها. وكان نحكم نقرص الطاجين تاعي صغير مش كبير. نحكمها نقرصها هكا. كي نشوفها شوية كبيرة نقص منها، خاطر الطاجين تاعي شوية صغير كيما هكا. نحطها ترقد شوية برك ونرجع ليها نحلها. ها بسم الله. واللي حاب يديرها بيده ما يديرش بالقراص ولا القنوط ولا الحلال، كل واحد كيفاه يسميه. احنا نسميوه القراص. ها كيما هكا ونحل بشوية برك، يابسة على الكيف. ها نعدلها بيدي كيما هكا. درك نهزها ندي نحطها في الطاجين. هاي الكسيره ما شاء الله، جربوها بالله. نحطها كيما هكا ونستناها طيبة بربي ان شاء الله. نقلبها. نحكم ننقبها كيما هكا ونستناها طيب بربي ان شاء الله. ها شوفوا كيفاه طابت صفرة ما شاء الله. كيفاه طابت، شوفوا ما شاء الله. ممكن نحطها هنا نحوشيها كيما هكا الحواشي تاعها، لازم نحوشيها ما شتيهاش خضرة. ممكن نكملها كيما هكا، نقصها ونعتها لكم بربي ان شاء الله. هاي يعني سيرتو المبتدئات، ها هي تجيهم ساهله ما شاء الله. جربوا بركة وادعيوا لي، وربي ان شاء الله يشفي كل مريض. ربي يعطيكم ما تمناو ان شاء الله. شوفوا كيفاه جات، شوفوا ما شاء الله. شوفوا الكسيره هذه. ها نقص لكم خبزه. شوفوا ما شاء الله، مبسه. واش نقول لكم، جربوها برك وتاكلوا بالصحة والهنا. هاي الكسرة تاعنا، ان شاء الله تعجبكم وترجعوا لي في التعاليق وشهيه طيبه، وشكرا.